وخمس من قام بها أعطاه الله خيري الدنيا والآخرة: الاستغفار، استغفر الله وأتوب إليه، والتسبيح، سبحان الله، والتحميد، الحمد لله، والتكبير، الله أكبر، التسبيح والتحميد والتهليل والتكبير والاستغفار، سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر وأستغفر الله. هؤلاء الخمس لا يخيب قائلهن، لا يخيب في طلب من الطلبات. هذا لازم يكون عندك ورد كل يوم. شو معنى الأوراد أخواني؟ الورد هي الطاعة المتداولة دائما معك، دائما عم تقوم فيها، ما بتنقطع، دائما معك. الورد في الحياة وارد بعد الممات، الورد في الحياة وارد بعد الممات. كيف يكون هذا؟ أنت في حياتك آخذ ورد عندك كل يوم صباحا 100 مرة سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. فإذا مات الإنسان بقي الورد قائما إلى يوم القيامة، روحك ما بتنقطع عن الورد، تبقى الروح متقول سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، تبقى هذا الورد إلى قيام الساعة لا ينقطع. فأنت متت لكن وردك قائم بالأجر، أجرك متصل إلى قيام الساعة. هذا مين عرفوه؟ عرفوه أهل أوروبا. جابوا الصدفة اللي شو بيكون فيها القوقعة، جابوا القوقعة على شط البحر، الموج، حطوها تحت الأشعة وعم يشوفوها. لما بتجي الموجة عم يصير معها قوة، بتروح الموجة خفت القوة، عم تجي وتروح على حسب موجة البحر. استطاعوا يقيمون الدماغ مع جناب، فبقي الدماغ 20 يوما وهو يشعر بالموجة فوتة وطلعة. بعد ما قام الدماغ، بعد دماغه لسه عم يشتغل، جابوا وحدة تانية حطوها، صار يحطوا لها الطعام بوقت، طعام بوقت. كمان صار عند الطعام دماغها يعطي إشعاعات. كمان فصلوا الدماغ عن الجسد بعد ما قتلوها، فصلوا الدماغ، تم الدماغ 50 يوما وقت الطعام يتحرك، صار وقت الطعام عم يتحرك، انفصل عن الجسم عم يتحرك. فسجلوا الحال هذا أنه إذا كان إنسان في له شيء متداول دائما يبقى بعد الموت. هذا قالوا أهل أوروبا بالفحص. أما ما قاله أولياء الله رضوان الله عليهم، قالوا وردك في الدنيا هو الوارد عليك في الآخرة. ما كان ورد في الدنيا فهو وارد عليك في الآخرة. سبحان الله، تنزيه لله عن كل نقص، الحمد لله، شكر لله على كل نعمة، لا إله إلا الله، توحيد بإجلال وعظمة لله،
الله أكبر، تعظيم الله في كل حال. هذه الحالات تأتيك بعد الموت. لذلك قالوا من لا ورد له، يعني في الدنيا، لا وارد له بعد الموت. بده يكون مؤمن له ورد. وين وردة؟ بس ذكر الله، ذكر جيد، بس عم تصلي على النبي عليه الصلاة والسلام. يا ترى رسول الله له علينا فضل؟ صلى الله عليك يا رسول الله. قديش عم تصلي على النبي كل يوم؟ ورد يكون ورد. بعد الموت تكون الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم لك نورا تلتقي به مع رسول الله في الآخرة. صلاة النبي في الدنيا لقاء لك يوم القيامة مع رسول الله. أسأل الله أن يجعلني وإياكم من الصابرين على محبة الله ومرضاته. اللهم وفقنا لما فيه رضاك عنا، وتقبل منا بفضل منك وكرم يا أكرم الأكرمين، والحمد لله رب العالمين.